5 شواكل كيلو قطايف. نص كيلو. شيكل شيكل بياع شيكل. ما احلى هالنعنع اللي معك، بس اشتريت بجنن. شيكل النعنع بشيكل. بشيكل. الله اكبر. شيكل النعنع بشيكل. كيف هالتتات اللي فوق مناح واللي تحت؟ اذا بختلف عن هيك مشي لك يا عم، بديره لك، اختلف عن هيك مشي لك. كم سطر؟ 25. هذا لك ده كم بطاطا؟ يلا يا ابو جنزير. يلا يا بطيخ، عمارة وحلايا بطيخ. انت 3 شيكل بقول لك بعمل. صلي على النبي. وين؟